بتقدر تنساهم وهيك. شلون؟ إذا كل قرنة بروح عليها بلمح خيالها وبشم ريحتها، وإذا بدك أحياناً بشوفها. وين بدي أهرب؟ لا بشغل حالي بطلعة بفوتي بروحها بجيي بندوش على أساس إنه عادي ماني منتبه، بس أي لحظة صمت صغيرة بتصير يا رجل بتهجم الذاكرة كلها دفعة واحدة تقول انتقام. أنت لازم تفوت بعلاقة بأسرع ما يمكن. إيه لا تطلع فيه هيك، أنت ما بصير تبقى بهاي الحالة، ودواك الوحيد هو علاقة جديدة. هلا نحن جايين نحتفل فيك ولا نتحدث عن ألامي وأحزاني؟ شيلنا نحتفل. لك في حدا بالدنيا بيحتفل وروحه عم تطلع؟ لحظة، ما عدت فهمت عليك شي أبدا أبدا. الصبح من كتر ما لك مبسوط صايب تغصة، وهلأ روحك عم تطلع؟ يا بلاها السفرة كلها من أساسها. ما فيني، لور هي حياتي كلها. طيب ليكك رايح لعندها؟ تعرف مرات أنا بحبها لهي البلد، ما فيني أعيش بلاها، هي الهوى اللي بتنفسه. بس شو بدي ساوي؟ مكتوب علي إني أعيش مشتت، نص روحي هون والنص التاني هنيك، وإنك تجمع بيناتهم مستحيل، فأنا مضطر إني أختار بين اثنين. طيب عظيم، وإنت اخترت لور؟ لا لا لا، هاي حركة خبيثة مني. وشلون بقى؟ يا سيدي حسبتها، إذا بدي ضل هون كون خسرت لور للأبد، أما إذا رحت لهنيك بكون كسبت لور، وبيكون في عندي أمل بيوم من الأيام أرجع لهون، لهالمدينة اللي صايبتني بلعنتها.